اليوم ان شاء الله ندخلوا شابيتر 2 اسمه البيس RS 485 مود بيس. دونك الاسم مركب من هاد لي دو تيرم RS 485 مود بيس. دونك حنا نركزو في هاد الشابيتر على هاد لي دو. بون قبل ما نبداو نهضروا عليهم، بون في الكانفا عندنا نهضروا لازم على RS 222. بون بعدا ندوزو RS 485 وبعدا ندوزو المود بيس. RS 222 تلاقيتو به من قبل؟ سامعين به؟ لا لا جامي. دونك بكري كان لي بيسي تاع بكري كان اللي يجي فيه. بون دوكا لي بيسي تاع دوكا فيهم غير اليو اس بي. دونك بكري كان لي بيسي تاع بكري كتلقى فيهم ان بور RS 222 اللي كان في لافيش تاعهم يجو فيها 9 بين. بون تشبه لافيش في جي مي فيها 9 برك. لي كاركتيرستيك تاعها بون سي كونيكسيون بوان بوان. دونك معناتها ما تقدرش دير بها الريزو. شيخ راك تريكوردي؟ انا ريكورديها. دونك هذه آلة 192 قلنا سي كونيكسيون بوان بوان، معناتها كابل واحد يربط ما بين دو زيكيبمون، معناتها مستحيل دير بها الريزو. فاش كانوا يستعملوها بكري كاع في زاني 60 كان يربطوا بها اونتر ان بيسي تاع بكري بيان سور ماشي اي ان موديل. من المودام وعندنا ريزو تليفونيك. دونك بالريزو تليفونيك هذايا تقدر تربط دوطر بيسي. دونك هنا نوطر بيسي انسي دو سويت. دونك كيما قلنا كاين دو زيكيبمون برك في لا كونيكسيون دو بيسي موديل، مكاش ثلاثة. كيفاش يديرو ريزو يستعمل يديروه بريزو تليفونيك، معناتها ماشي ب 232 لويم. دونك كي قلت لكم كانوا يستعملوه بون سي فري واستان بروتوكول قديم. بون كان في لي بيسي القدام لي زاني 60 تحمم في لي بيسي تاع لي زاني 2005 2004 هذوك العوام كانوا يجوا دي بيسي فيهم هاد البار. كانوا حتى في لي ديمو ديال لاتر. بون دوكا لي ديمو يجوا فيهم اليو اس بي تشي تفلاشا لا بون بكري قبل اليو اس بي كان يجي فيهم 230 كان تلقى فيهم هاد لافيش. دونك هذه انتروداكسيون برك. دونك دوكا تقريبا قارض هاد البور كيما قلت لكم بيسك برك مونسيوناو في الكانفا. دونك سي بور هضرنا عليه. حنا نركزو اكثر على الاس 485 في الموديل. ونوريكم برك الكونيكتور. شوفوا هاد شوفوا هاد السلايد. صح. دونك هادو هما لي فوتو تاع لي كونيكتور. دونك كونيكتور مال وفيمال كيما قلت لكم يشبه لافيش في جي. دونك نروحو برك ليميتاسيون. دونك نهضرو برك على ليميتاسيون باش نعرفو لافونتاج
تاع RS 485 اللي حنشوفوه من بعد. دونك قلنا communication point à point, donc impossible d'établir un réseau. Au deuxième point, la longueur de câble très limitée au débit élevé. إذا حبيت تستعمل دي ديبي دي او دي بي ولا فيتاس كومونيكاسيون رابيد، لا لونغور تاع الكابل تكون ليميتي. دونك هاد الطابلو هنايا pour chaque vitesse de communication عندنا une longueur de câble. إذا حبيتي longueur تاع 100 متر، مثلا 100 متر entre البيسي والمودم تاعك، الديبي تاعك حيكون ليميتي à 4800 bits par seconde qui est une vitesse très limitée. وإلا حبيت لا 115200 bits par seconde، لا 115000 bits par seconde، الكابل تاعك يكون ليميتي à 20. دونك كيما قلت لكم هاد الكابل هاد لا سبيسيفيكاسيون ماشي مديوره بور ايطابليغ دي ريزو. بون ندوزو للموضوع تاعنا. شنو كاليتي ديماج تاعهم اللي خرجوها عيانه شويه؟ كاليتي ديماج؟ كاليتي ديماج اها لي ترونسميتيوها شغل تكون ليميتي شغل ماشي بيسك دي بي ليميتي. بون هي على كل حال قلت لك هذا كان يستعملوه في لي مودم باكري لي زاني 60. دونك دونك لي زيماج تاع هذاك الوقت، بون جو سي باسكو كاين لي زيماج نيميريك هذاك الوقت. لا هذاك الكابل اللي وريته لي دوكا هذاك كاين اللي شايفه تعرفو راني شايفو راني شايفو حتى يخدموا به باغ اكزومبل من الديمو نورمال لي زيكرون تاع لي بي سي هذا تقدر تخدم به نورمال. بصح كاليتي ديماج تكون ليميتي، ما تقدرش تسويتشي باغ اكزومبل اللي تهضر عليه انت ولا نو اللي تهضر عليه انت الفيجيا كيما هذا. لا الفيجيا جو فيه اكثر من 9. الفيجيا جو فيه اكثر، الفيجيا جو فيه واحد الكائن هكذاك. هذا ما يستعملوش كل لافيشاج. مثل هذا لافيشاج. نو قلت لك بكري تلقاه في لي بي سي تبرونشي لي سوري، تبرونشي ماشي لي سوري، تبرونشي اسمه لي زامبريمون تاع بكري اللي كان فيهم 1932. تبرونشي ثاني في الديمو قلت لك تفلاشي تبرونشي مع الديمو، دونك كان بي سي مع الديمو باش دير الفلاش تاع الديمو. دونك هذو استعمالات تاع بكري. مي كيما قلت لكم دوكا ما تلقاوش. بون داير تو جامي شفتو. ما خلاص ما تصيبوش. بون ندخلو الموضوع تاعنا هو ال RS 485. دونك لا ليزون RS 485. دونك التعريف تاعها بون ديفلوبي في 1983. الحاجة اللي لازم تعرفوها هي انه ال RS 485 c'est une spécification électrique. Ce n'est pas un protocole de communication. شو معناتها هذا الكلام؟ معناتها ال RS 485 ديفيني وين؟ ديفيني لا كوش فيزيك. هذا لا كوش نيميرو 1 معناتها سيبور de transmission. معناتها نيفو de signal. دونك هذا فاش تهتم ولا هدف هذه وهذا فاش RS 485 غادي يديفيني سيبور دو ترانسميسيون، معناتها الكابل اللي يستعملوه بور لا ترانسميسيون كيفاش يكون الموديل تاعو، يكون لي كاركتيرستيك تاعو، والنيفو تاع السينيال تاعك كيفاش يكون في الكابل هذا. دونك سي بور سا قلنا سي سبيسيفيكاسيون إلكتريك ce n'est pas un protocole de communication. دونك RS 485 ما يقولكش لا شحال فيها بيت ولا لا دوني شحال فيها بيت ولا شكون جا قبل لادريس ولا دوني. دونك هذه ماشي خدمة RS 485، هذه خدمة لي كوش تاع الموديل اللي يجو من الفوق. دونك
تشوفوا quelques caractéristiques. Donc c'est une liaison de transmission équilibrée. Donc كلمة équilibrée هذه شفنا عليها. Troisième point, opération multipoint. Donc multipoint معناتها نقدروا نديرو بها الريزو. Donc ماشي deux points ولا point à point كيما الRS sont normaux. Donc خدموها spécialement pour pouvoir établir un réseau. Quatrième point, donc le driver ou le transmetteur peut être interfacé avec 32 unités. مثلا إذا عندي مثلا un mètre في الريزو تاعي يقدر au maximum peut communiquer avec 32 esclaves ولا 32 unités. صح. Donc la norme تقول هكذا. Donc هنا quelques informations على la longueur تاع الكابل par rapport au débit. Donc إذا حبيت une longueur تاع 1200 متر 1200 متر معناتها plus d'un kilomètre. débit maximal هو 100 kilobits par seconde. هنا dernier point, les lignes de bus supportent une tension allant de -7 jusqu'à 12 volts. Donc la spécification تقول لك potentiel électrique les lignes de communication يكونوا entre -7 volts et 12 volts. Bon, la topologie conseillée par le standard est le bus. Donc topologie bus. Mais bien sûr نقدروا نستعملوا d'autres types ولا d'autres topologies. مثلا الآن. Mais la topologie conseillée هي bus. Prochain point, l'interface de bus peut être soit full duplex ou la half duplex. جازوا عليكم هاد المصطلحات من قبل ولا لا؟ لا. Donc يقولوا communication half duplex. معناتها الريزو تاعي صرا فيه يا ترانسميسيون يا ريسبسيون في نفس الوقت. معناتها مستحيل يصراو لي دو او ميم. نبداو هذا في لو كان نيميرو. هنا عندي هاف دوبلكس كيما تشوفوا عندي اون بار de fil. تستعملهم pour les deux. تستعملوا pour la transmission بالمتر vers les esclaves ولا le même câble تستعملوا pour la transmission les esclaves vers le mètre. دونك مادام عندي اون بار برك دونك ما نقدرش نستعملهم بحاجه واحده برك. لا ترانسميسيون كي تخلص لا ترانسميسيون ان اوتر دونك كي تخلص لا ترانسميسيون ولا كي تخلص لا ريسبسيون لو نو تاعي يقدر يبدا لا ترانسميسيون مي مستحيل يصراو في نفس الوقت. دونك هذا الهاف دوبلكس. فول دوبلكس كيما تشوف عندي دو بار دونك عندي une paire هنايا une paire هنايا. donc premier paire c'est pour la communication les esclaves to master vers le master. bon كاع les esclaves هذا اي esclave يقدر يستعمل يقدر يبعث. deuxième paire يبعث فيه الماستر معناتها من الماستر vers les esclaves. دونك نقدر نبعث دونك الماتر تاعي يقدر يبعث ويسوي في نفس الوقت. دونك هذا هو الفرق ما بين فول دوبلكس والهاف دوبلكس. شكون عنده سؤال؟ اسكو الشيما راهو كلاب واش رايك؟ وي صح. دونك الRS 485 peut supporter les deux. دونك تا الخيار تاعك. دونك اذا حبيت فول دوبلكس لازم لك ان كابل تاع دو بار.
دونك ماشي اللي حيستقابل اكثر. الا بغيت هاف دوبلكس ان كابل تاع اون باريتي. صح نجيو دوكا لهاد البوان. Niveau de signal et longueur de temps. Donc selon la norme RS485, le driver doit appliquer dans le réseau une tension différentielle de 1,5 volts. Donc, شفنا مصطلح tension différentielle. Donc نقولو هذا الدرايفر تاعي ولا الترانسميتر تاعي دونك كونيكتي au bus 485. دونك افترضوا عندي une communication half duplex. دونك عندي دو فيل، واحد يسموه في العادة A، الآخر يسموه البي. دونك هذايا لو درايفر تاعي. دونك الدرايفر تاعي واش يدير؟ الهدف تاعو هو لا ترانسميسيون، دونك يبعث اكو لوتر كوتي ولا دو بريمي كوتي اغوش يجوه لي تران بينار اون سيري بيت ابري بيت. واش يدير؟ يترجمهم ولا يحولهم ولا يكتبهم في لا لين RS 485 كون سبيسيفي دون لا نورم. كيفاش يدير؟ اذا كان عنده ان بينار ولا ان لوجيك يابليكي اون طونسيون ديفيرونسيال في البيس تاعو. كيفاش تكون هاد لا طونسيون ديفيرونسيال؟ لو بوتونسيال ولا النيفو دو سينيال في لا ليني A موان نيفو دو سينيال في لا ليني B كون supérieur à 1,5. donc supérieur égal à 1,5. دونك هادي في لو كا تاع كي نحب نبعث ان لوجيك. دونك اذا افترضنا دونك بالروج ندير لو نيفو دو سينيال تاع لا ليني A بالفير نيفو دو سينيال تاع لا ليني B. دونك ال A supérieur على ال B باسكو علاش عندي ان نيفو 1 لوجيك. كي يكون زيرو لوجيك معناتها الدرايفر تاعي ولا الترانسميتر تاعي يحقلو ان زيرو لوجيك. واش يدير؟ يدير العكس. دونك يولي في A موان في B inférieur égal à موان 1,5 دونك في معناتها الكلام معناتها يولي الفي بي سوبيريور على الفي ا. هذه هي اللي راهي دوكا شغل بلوس داتا موان داتا في لي كابل. بلوس داتا موان داتا شغل زعما في بي ايكال موان في ا لاخاطش في لي كابل الاخرين دي بلوس دي موان هادو وين تلقاهم دي بلوس دي موان؟ في لي كابل ترانسميسيون كيف تاع يو اس بي ولا تلقاهم في اليو اس بي. اليو اس بي يستعملوا كود مانشستر ما يستعملوش ترانسميسيون ديفيرونسيال. صح. مام في لي ار جي 45 كاين بون يتكوب شغل ماشي بلوس داتا موان داتا بصح جايين مكوبليين يجيو ديفيرونسيال. ار جي 45 ترانسميسيون ديفيرونسيال بصح شنو ماشي الس 485 كيما الحاله تاعنا هنا. دونك كيما قلت لكم في الالس 485 نسموهم الاول. دونك باش تكونوا في الصوره نديروا ان رابيل صغير ولا نعطيكم فكره ان بوين دو كومونيكاسيون ولا ان نو كيفاش تكون لا ستركتور تاعو جينيرال. بون شفناها في بريمي شابيت مي نعاودوها. دونك او ديبي يكون عندي ان سيركوي انتيغري يكون انتيليجون ولا يكون بروغرامر. دونك يقدر يكون ان ميكرو كونترولور ولا ميكرو بروسيسور.
دونك هذا واش يكون فيه؟ يكون فيه بروغرامي لو بروتوكول دو كومونيكاسيون. دونك هذا ان شاء الله نشوفوها في تي بي مع بعض. دونك بروتوكول دو كومونيكاسيون يجي بروغرامي في الميكرو كونترول. بون في الريزو تاعي عندي لو كابل تاعي تاع اون بير مثلا، دونك الA والB واللي فيه لا ترانسميسيون ديفيرونسيال اللي قلنا عليها. دونك الميكرو كونترولر تاعي ما نقدرش نبرونشيه ديريكتومون مع كابل. دونك اللي حضروا لا ديرنيير سيونس في الكور قلنا باللي جينيرالمون يحطوا ان سيركل انتيغري، ماشي جينيرالمون تو لي كا اون سيركل ولا ان كومبوزون سموه لو ترانسيفر ولا حبيتو لاين درايفر. دونك يدير لو رول تاع لادابتاسيون ولا لانترميديار اونتر الميكرو كونترولور والريزو. دونك هذايا سو لو بوين تاعي ولا لو نو تاع حبيتو ولا لا ستاسيون، ولا لو ريزو تاعي. دونك كيفاش ننتيغري الميكرو كونترول تاعي مع الريزو؟ لازم لي هاد الانترفاس، لازم لي هاد السيركو انتيغري، قلنا يسموه ترانسيفر ولا لاين درايفر. قلنا باللي الميكرو كونترولر مستحيل تبرونشيه ديريكتومون مع الريزو. وعلاش؟ لانه تيب دو ريزو ولا تيب دو كاب كاينين بزاف. دونك فابريكون تاع الميكرو كونترولر ما يقدرش يخدم لك ميكرو كونترولر لي سيبورتي كاع لي تيب دو ريزو. دونك شنو يعطيك؟ يعطيك اون سورتي ولا يعطيك دو فيل، واحد بور تي اكس والاخر اكس. دونك واحد يخرج وواحد يدخل، يكون فيهم دي تران بينار يخرجوا اون سيري 1 0 1 0 1 1 0. هنايا 250. دونك جوست ان تران بينار اللي يخرج اون سيري. لو درايفر تاعي لو ترانسيفر تاعي يجي فيه لو درايفر اللي يدير اذا حبيتو يدير يدير لانتربريتاسيون. دونك يدخل له انتران بينار يخرج لك اون طونسيون ديفيرونسيال كما شرحنا هنا. في لا ريسبسيون العكس. دونك هذا الدي وهذا الار درايفر وريسيفر. دونك مادام انا في لو كا تاع الهاف دوبلكس دونك لي ميم في دو فيل نستعملهم. نبدل لا كولور. دونك هنا نرجعو شكون نستبليكيو من قبل. دونك اذا كان عندي ان لوجيك كيما هنايا، دونك الميكرو كونترولور ولا البروتوكول تاعي ولا الميساج تاعي اللي حبعته فيها ان لوجيك. الان لوجيك هذا يدخل درايفر كيفاش يخرج اون طونسيون ديفيرونسيال بحيث البوتونسيال تاع البوان ا كبير على البوتونسيال دو بوان بي avec une différence minimale de 1,5 volts au minimum 1,5 volts. كيكون ان زيرو لوجيك واش يدير الدرايفر تاعي؟ يقلب يرجع البوتونسيال تاع لا لين بي supérieur potentiel de la ligne A par une tension de 1,5 volts. Donc VA moins VB est égal à moins 1,5 volts. Donc c'est pour ça qu'on a une transmission différentielle. Donc واش رايكم؟ شكون عنده ملاحظة؟ لا حاجة ما يشكلها ولا قولوا لي. شوفكم ساكتين هكذايا نخمم راكم فاهمين ولا؟ سي كلار صح. وي. دونك هذا في لو كا تاع لا ترانسميسيون. في لو كا تاع لا ريسبسيون
وهذه لا ليني ا لا لين بي تاع الكابل تاعي كابل كومونيكاسيون تاعي. هنا عندي لو ريسيبتور تاعي دونك يجي ندخل هنايا. هنا يخرج التران بينار تاعي. دونك هنا واش يقول لك؟ يقول لك اذا كان بوتونسيال في ا موان في بي supérieur à 200 ملي فولت، في هذه الحالة عندي ان لوجيك. دونك البوتنسيال هذه في الكهذاك تحتاني في الريسبسيون هذيا. راني في لا ريسبسيون. إذا كان في الدرايفر ولا في لا ترانسميسيون بدينا بالنيفو لوجيك، بعد رحنا ليطا تاع لا لين هكذا في لا ريسبسيون عكس. دونك عندنا ليطا تاع لا لين بعد نعرفو النيفو لوجيك. دونك واش يقول لك؟ يقول لك اذا كان في ا موان في بي سوبيريور ايكال 200 ملي فولت، في هذه الحالة عندي ان لوجيك. إذا كان لا لين ولا الفي بي هو كبير على الفي ا، دونك هذا الفي بي هذا الفي ا. إذا كان في ا موان في بي انفيريور ايكال موان 200 ملي فولت، فهذا عندي ان زيرو لوجيك. دونك كيما لا ترانسميسيون مي كيما راك تشوفو في لا ترانسميسيون كان عندي 1.5 فولت، هنا عندي 200 ملي فولت. فونكسيون ديفيرونسيال ديال وعلاش شكون يقدر يقول لي؟ تقدر يفرق بيناتهم وين عم بالو؟ ليبرت تري بيان. دونك عجل ليكم باسكو علاش يقدر يبعث درايفر تاعي يكون بعيد، يقدر يبعث يعطيني طونسيون ديفيرونسيال تاع 1.5 فولت، بصح كي تلحق على الريسيبتور راح تكون اتينياسيون. دونك سي بور سا دارو هاد لا مارج. دونك الريسيبتور لا مارج تاعو ولا لا بلاج دو ديتيكسيون تاعو نقصوها. دونك دارو حسابهم اللي بتاع. دونك يقدر دارو بون يقدر يقبل لك دي طونسيون جوسكا ولا دي ديفيرونس دو طونسيون جوسكا 200 ملي. بون تحت 200 ملي فولت ما يعتبرهاش اون طونسيون ديفيرونسيال، ولا ما يعتبرهاش يعتبرها اور نورم. دونك ما يعتبرها لا 1 لا 0. دونك بسبت لي بار. دونك عندك 1.5 فولت اتينياسيون يحق لك سينيال تاع مثلا 200 ملي. دونك تحت 200 ملي فولت سون مثلا à négliger. Ça, pour en avancer. Donc on a au bord d'une charge équivalente de 54 ohms. Donc هذه واش معناتها؟ معناتها الدرايفر تاعي كي يبعث 32 اسكلاب في الريزو كما قلنا هذه 32 اسكلاب كاع مع بعضهم بعض كونيكتي اون باراليل. باسكو ما تنساوش سي فري في لي ريزو مي في لافان عندنا ريزو الكتريك باردون عندنا سيركوي الكتريك. دونك عندنا درايفر ولا ترانسميتور كونيكتي مع 32 ريسيبتور. دونك هو يمد هو لا سورس تاع السينيال ولي 32 هذوك هما اللي يستقبلوا. دونك هذوك لي 32 اللي حيستقبلوا نقدروا نعتبرهم دي شارج ولا دي لود. دونك لي 32 هذوما لا شارج ايكيفالون تاعها ما لازمش تكون تحت 54 اوم. دونك علاش كما قلنا ولا سي فري كو عندنا ان ريزو نحيو هنا دونك عندي هنايا ان درايفر هذوما لي ريسيبتور تاعي. هنايا التران بينات. دونك هذا سي ريزو دو كومونيكاسيون.
مي على لا باز سي سيركوي الكتريك. وين عندنا اون سورس هي الدرايفر، وعندي هادوما لي شارج تاعو. دونك راح الدرايفر تاعي راح يمد ان كورون الكتريك، دونك حيوزع ان كورون الكتريك لي شارج. دونك هاد الكورون اي اي الا حبيتو لازم يكون ليميتي اون سيغتان ليميت. دونك الدرايفر هذا ماكش حتوقع منو يعطيك ان كورون تاع 1 امبير مثلا. دونك كيفاش ليميتاوها؟ قال لك هادوما لي درايفر هادوما كاع باردون هاد لي ريسيبتور دونك كاع عندهم اون امبيدونس دونطري زد ان. قال لك هاد الامبيدونس ايكيفالون تاعهم راهم كاع اون باراليل كيما راكم تشوفوا. دونك الامبيدونس باراليل تاعهم لازم تكون سوبيريور ايكالا 54. دونك هذه يلاه نورم، ما لازمش نهبط تحت 54 سينو الدرايفر تاعي راح يكون مسيف عليه يمد بليس دو كور. صح. دونك خلاص هذه شفناها. دونك هنا عندي هاد لاكورب تاع الكابل دو كومونيكاسيون اون فونكسيون يو دي بي بينار. دونك كيما قلنا كل ما يزيد دي بي، لو كل ما تحب تزيد دي بي في لابليكاسيون تاعك كل ما تنقص لا لونغور تاع الكابل. وهذا من بعد طالعوا عليها واحد قراو واش مكتوب هنا. صح. دونك هضرنا على سبيسيفيكاسيون الكتريك وهضرنا على النيفو د سينيال لا ترانسميسيون ديفيرونسيال. دوكا لا ليزون RS 485 واش تقول لنا على الكابل؟ معناتها الكابل دو كومونيكاسيون هذا لويمام واش هما لي كاركتيرستيك تاعو؟ دونك قلنا هنايا بروميي بوين لي كابل utilisés dans l'industrie sont généralement des paires torsades non blindées avec une impédance caractéristique de 120 ohms. دونك السؤال ليكم اللي حضروا الكور اللي فات ولا اللي قبله مانيش شايف مليح، هضرنا على البير تورسادي. شكون اللي شافين؟ طرحت لكم سؤال قلت لكم شنو هي الحكمه وراي الفايده كي تورسادي ولا يفيل. دونك ما يتورساديوش هذاك برك عبثا. دونك كاينه حكمه موراه. دونك علاش يكسر راسو في لافاز دو فابريكاسيون تاع لي كابل، وعلاش علاش يزيد يكسر راسو يزيد توت اون ايطاب دو فابريكاسيون وين يتورسادي لي فيل تاعو. متى راي الفايده؟ طرحت لكم هذا السؤال قلت لكم نكسبليكيوها في شابيتر 2. دونك اسكو شي واحد فيكم حاول يدير لا ريشيرش. Donc on a une paire torsade. دونك الهدف وعلاش شي طرصادي ولي فيه سي بور obtenir une transmission équilibrée. وغادي قلناها في الديبي تاع الشابيتر تاع لا سيكسيون RS 425 قلنا transmission équilibrée. واش قصدو بإيكيليبري؟ دوك نهضر نعم. نشرحها. دونك نفترضوا لي فيل تاوي عاديين متى ne sont pas torsades. في حالة ما كانت كاينة اون سورس دو بروي قريبة دونك اون سورس دو بروي قريبة
ونقولوا une interférence électromagnétique. interférence. دوك شحال يصرى هاد الانرجي اللي تكون سو فورم دو ريونمون اون بارتي منها راح تكوبلا في لي كابل كومونيكاسيون تاعها. دونك راح تكوبلا في الكابل بي، راح تكوبلا في الكابل ا، مي الفيل اللي راح يكون قريب اكثر للسورس دو بروي شحال يصرى له؟ راح تكون فيه بلوس دينرجي وراح تكوبلا فيه بلوس دانترفيرونس وراح يكون فيه بلوس دو بروي. تخيلوا نتوما هذه تبقى بور كاع لا لونغور تاع الكاب، بور كاع لا لونغور تاع الكاب. تكون عندك توجور، راح يكون عندك توجور ان فيل كي بلو بروش لا سورس دو بروي كو لوطر. دونك في هذه الحاله البروي كوبلي في الفيل لو بلو بروش راح يكون اكثر من لوطر اللي كي موان بروش ولا بلو لون. دونك راح نقولوا بروي في البي يكون سوبيريور على النيفو البروي في الأ. مالا واش يديرو؟ يقولك باش هاد البروي يتوزع دو مانيير ايكيليبري نديرو دي بير تورسال. دونك يكون عندي اون سورس دو بروي هنايا دونك كل مرة شكون حيكون قريب؟ دي فوا يكون لو روج هو البلو بروش، دي فوا لو فير، مرة لو روج كملوا. دونك قلنا كيكون عندي اون بير تورسالي واذا كانت عندي اون سورس دو بروي كي تري بروش دو كابل كومونيكاسيون. دونك كل مره شكون اللي يكون قريب؟ مره يكون البي ومره يكون ا. دونك في هذه الحاله البروي تاعي يتوزع بالتساوي ما بين لي دو فيل. دونك اذا كان هنا عندي في لافين تاع لا لين دونك هنا راح يكون عندي كلها هذيك لا صبر. دونك في لافين تاع لا لين راح يكون عندي في بي بلس بروي ويكون عندي في ا بلس بروي. دونك بيسك هذه ترانسميسيون ديفيرونسيال دونك واش راح نديرو؟ راح نديرو هاد في بي هذيك بلس بروي نقصد ولا في ام. دونك حيقعد لي في بي بلس بروي موا ولا نقولو في ا في ا بلس بروي موا في بي بروي. دونك مع البروي راح مع البروي في ا موان في. دونك سي اون ريسبسيون ديفيرونسيال. بون تشبه لي زومبليفيكاتور ديفيرونسيال اللي شفنا العام اللي فات في التروازيام اني موديفيكاتور. بار كونتر في هذه الحاله راه يكون عندي في ا بلس بروي بروي يمسح في الأ يلا ولا موان باردون
VB plus bruit B. واش يعطيني VA moins VB plus bruit A moins bruit B. دونك البروي تاعي راح يقعد واش حيتيليمين. داكور. دونك هذا واش حيصرالي ولا واش كان يصرى ولما تجيو الفكره تاع لي بير توصل. دونك اللي هو كي تكون لا سورس تاع البروي بعيده بزاف قال لي سونتين دو متر. دونك فرق بون هما لي دو في شحال يكون بيناتهم شحال 2 ملم 2 1 ملم. دونك اذا كانت لا سورس تاع البروي بعيده بون ما كاش مشكل. مي كي تكون قريبه كما تبان لا ديفيرونس وزيد سي ان كومول. دونك ما تشوفوش غير 1 ملم هذا اللي هنا باسكو الكوبلاج تاع البروي راح يصرا تو لا لونغور تاع الكابل. دونك مع الوقت تبان لا ديفيرونس. حيكون عندك ان بروي بي واذا كانت السورس تاع البروي قريبه لبي دونك البروي بي كي سوبيريور او بروي ا. دونك كيفاش يفيتو هذا المشكل كما قلنا لي بير توصل باش تكون ديستريبيوسيون ايكيليبري تاع البروي. دونك سي بور سا يقولوا ترانسميسيون ايكيليبر. دونك هذا لافونتاج تاع لي بير توصل. دونك نكملوا نسيو. بون المعلومه الثانيه قلنا امبيدونس كاركتيرستيك. دونك قلنا تورسادي نون بلاندي وكاين لي كابل يجوا بلاندي وكاين يجوا نون بلاندي. وهنا الهدف بلاندي ولا هو بلوس دو بروتيكسيون كونتر لي انترفيرونس الكترومagnétiques. دونك لي نون بلاندي بيان سور فيهم une certaine protection contre les interférences mais les blindés اللي يجوا بلاندي تكون فيهم بلوس دو بروتيكسيون. مي لا نورم RS 485 ما تشترطش دي كابل بلاندي. يقول لك دي كابل نون بلاندي يكفيو اسمهم UTP unshielded twisted pair. unshielded twisted pair. بون المعلومه الثالثه قال لك امبيدونس كاركتيرستيك تاع 120. بون واش معناتها امبيدونس كاركتيرستيك؟ معناتها الكابل تاعي هذا البير تورسادي نون بلاندي اذا امتد لما لا نهايه الامبيدونس تاعو توتال راح تكون 120. مثلا الامبيدونس تاع الكابل كي يمتد الكابل تاعي جوسكا l'infini jusqu'à une longueur très importante. L'impédance تاعي entre les deux points entre A et B سموها Z A B plutôt والامبيدونس تاع الكابل لا فالور تاعها تحبس في 120. معناتها هذه لا فالور ليميت. دونك لامبيدونس تاع الكابل تاعي طون فير 120 lorsque la longueur تاع الكابل طون فير l'infini l'impédance تاع الكابل تاعي طون فير 120. دونك هذه يسموها l'impédance caractéristique. بون دوك تعرفوا لي رول تاعها وشنو هو الأهمية تاعها. في النون بلاندي هذه. نعم. قلت هذه في النون بلاندي هذه. دونك لا نورم تقول لك هكذا تقول لك لازم كابل نون بلاندي والامبيدونس تاعو تكون 120. ماشي معناتها النون بلاندي كاع لازم يكونوا 120. لا نورم تاع ال RS 485 تقول لك الكابل لازم يكون نون بلاندي والامبيدونس كاركتيرستيك 120. دونك هذيك شرحناها. دونك لافونتاج تاع لا ترانسميسيون ديفيرونسيال. دونك كاين هاد لا فوتو تاع الكابل. دونك هاد الكابل كيما مكتوب فيه 4 بير. فيه 4 بير. حنا في RS 132 اون بير تكفينا. بور ترانسميسيون هاف دوبلكس. كي نحبوا فول دوبلكس لازمنا 2 بير. ولي 4 بير يستعملوهم وين؟ شكون يعرف وين؟
يستعملوا الكات بير. دونك يستعملوهم في الار جي 45 في لي كابل ريزو، لي كابل ايثرنت، ما يستعملوا كات بير. بون يستعملوا دي كابل كات بير، ماشي معناتها دائما هذوك لي كات كاع اوكيبي. دونك كاين كيلكو فيت يبقاو ليبر. دونك هذه لا ريفيرونس تاع الكابل. هذا فابريكون بلدن معروف. دونك قلنا كات بير، لامبيدونس كاركتيرستيك 120 اوم، هذه لا كاباسيتي عندك 11 بيكو فاراد بار فيت. دونك فيت هذه اليونيتي تاع الامريكان، فيت هو 20 سنتيمتر، هذا ماشي عارف، هو 1 cinquième de mètre. الفيلوسيتي ولا الفيتاس دو بروباغاسيون 78%. واش معناتها 78%؟ معناتها لا فيتاس دو برو كي نقولوا الفيلوسيتي تاع الكابل 78%، معناتها لا فيتاس دو بروباغاسيون في الكابل تاعي راح تكون 78% من لا فيتاس دو لوميير. نعاود كي نقولوا فيلوسيتي تاع 78%، معناتها لي زامبولسيون اللي نبعثهم في هذا الكابل راح يديبلاسيو اون فيتاس كي اي ايغال ا 78% من لا فيتاس دو لوميير. دونك 78% فوا 300,000 كيلومتر بار سكوند. Bon, bon, prochain point. Quand le signal transmis atteint une des deux extrémités de la ligne, il subira une réflexion. Donc, ces réflexions superposeront avec le signal transmis, ce qui causerait sa dégradation. Donc, est-ce que ce méthode est phénoménal? T'as la réflexion في les lignes de transmission. سمعنا به سمعنا به بصح في فيبر اوبتيك. تري بيان، كاين في فيبر اوبتيك. هي وين تكون عندك ترانسميسيون اونت فريكونس يكون هاك فينومين. دونك سي با لازم نديرهم الطرصه ديالك على بالكم. لا دونك يكون السينيال تاعي ولا لامبيسيون تاعي ديبلاسي، كيقول لك كي تكون اون امبيسيون ولا يكون سينيال طونسيون ولا كورون راح يتبعها اون اون الكترومagnétique. دونك اون اون الكترومagnétique. دونك كل ما لا طونسيون تاعي ولا الكورون تاعي ديبلاسي في لا لين، هاد لون الكترومagnétique تبع. كي نلحق لافان تاع لا لين حقت الريسيبتور، دونك واش حيصرى؟ حيصرى ان شونجمون دو ميليو. دونك هنا كان عندي ميليو كاب وهنا دخلت ميليو ريسيبتور. دونك الريسيبتور عنده اون امبيدونس، دونك في لا نقول لك 12 كيلو اوم، اون امبيدونس دونطري ايكيفالونت، و الامبيدونس كاركتيرستيك الامبيدونس تاع الكاب تكون اقل من 120. دونك حيكون شونجمون دو ميليو. يكون شونجمون دو ميليو صرا اون ريفليكسيون. بون هادي في كاع بور كاع لي زون. كيما تخيلها كيما اون لوميير كي تكون في الهواء تلحق مثلا لا سيرفاس تاع الماء ولا تاع البحر. دونك حتكون عندك اون بارتي ترونسميس اون بارتي ريفليشي. ونفس الشيء في لي زوند اكوستيك ولا في الصوت. دائما كي صرا شونجمون دو ميليو ولا شونجمون دامبيدونس، وهذه لامبيدونس مثلا البرانسيب تاع لامبيدونس ما كاينش غير في الالكتريسيتي، مثلا في لي ميليو يقول لك الهواء عنده اون امبيدونس تاعو. دونك شاك ميليو عنده اون امبيدونس تاعو. دونك في لو كا تاع لي زامبيدونس، في لو كا تاع لي زوند اكوستيك يقول لك ثاني كي تكون لوند اكوستيك ديبلاسا في لار، لار عنده اون سيرتين امبيدونس، بعد هاد لوند تلاقى بان اوتر ميليو مثلا الماء، دونك كاين شونجمون دامبيدونس، اون بارتي من لوند تعاود تريفليشا، اون بارتي تدخل ترونسميت. دونك نفس الشيء هنا في لي دو ترانسميسيون. دونك يكون لوند تاعي ولا السينيال تاعي يلحق لو ريسيبتور، دونك اون بارتي راح تدخل يريسيفيها ترانسميتور ريسيبتور، اون بارتي دير لها تصرا اون ريفليكسيون. دونك هاد ريفليكسيون راح تصرا لي بروبليم. دونك هذه لوند ريفليشي ولا هاد
سينيال ريفليشي راح سوبربوزا مع دي زامبولسيون اللي راهم جايين. دونك نفترضوا هذا لو بيت زيرو، قال الحق هنايا لو بيت زيرو هذايا اون بارتي منو تريفليشات، كي تريفليشات راح تلاقى مع لو بيت 1، دونك حيتلاقاو مع بعض يسوبربوزي. دونك البيت 1 تاعو واش حيصرالو؟ يلحقش بالك شي ولا ما يلحقش، مي راح تبدل النيفو سينيال تاعو. دونك سواء يزيد سواء ينقص. بون ما نتعمقوش بزاف، حنا واش يهمنا بسبب هاد لي ريفليكسيون حيصراو دي ديغراداسيون، ولا حصل ديغراداسيون تاع السينيال تاعي. صح. واش يديروا ولا واش يستعملوا؟ يقولك afin d'éviter d'avoir ces réflexions de signal propageant dans le câble, des résistances de fin de ligne doivent être installées. هل سمعتوا بهم قبل ولا لا؟ لا قول لهم لي ريزيستونس دو فان دو كورس ولا لي ريزيستونس دو فان دو لين. دونك في لي زيكستريميتي تاع الكاب في الديبي في لافان تاعو يديرو دو ريزيستونس. دونك واش يشترط واش يشترطو؟ يقول لك هاد لي ريزيستونس لازم لا فالور تاعهم دونك ار تي لازم تكون ايغالا لامبيدونس كاركتيرستيك دو كاب. واش معناتها اذا كانت لامبيدونس كاركتيرستيك تاعي كيما في لانون قلنا 120 اوم، دونك سي بور سا استعملنا هنا دي ليسون تاع 120. وشنو الهدف ولا لافونتاج؟ باش يديروا ميم ميليو شغل. لا صح الإجابة تاعك قريبة. سي بور سيمولي اون لونغور انفيني دو كا. وشنو هي الحالة الوحيدة اللي ما تكون فيها حتى ريفليكسيون؟ بون هاي ليك لا لين دو ترانسميسيون تاعي من الأ من البي. قلنا كي نلحق ليكستريميتي تاع لا لين ولا كي نلحقها ان ريسيبتور راح تكون كاينة ريفليكسيون. دونك وشنو هو لو كا اللي ما تكونش فيه ريفليكسيون؟ لو سول كا اللي ما تكونش فيه ريفليكسيون هو يكون عندي لونغور انفيني. هذا لا ترانسميسيون ماش حتحبس كاع. دونك لا لونغور تاع الكابل حتكون انفيني. قلنا كي تكون لا لونغور تاع الكابل انفيني لامبيدونس تاع الكابل شحال تكون؟ قلنا 120. دونك لامبيدونس تاع الكابل انفيني هي 120. بون بيان سور دي في لا نورم ار اس 485. يقدر يكونوا دي كابل اللي عندهم دوطخ امبيدونس كاركتيرستيك. بون في هاد الحالة نقولوا عندنا امبيدونس كاركتيرستيك تاع 120. دونك واش نديرو؟ نديرو اون سيمولاسيون تاع ان كابل انفيني. دونك نحطو هاد لا ريستونس ار تي تيرمينيشن ريزيستور. دونك كي تجي لامبولسيون تاعي تفواياجي تلحق هنا لافان. دونك ما تحس بها شونجمون دو ميليو، تلقى اون ريستونس تاع 120 اوم ونديري بين قوسين نخدعها شغل ترانسميتات ولا نديري بعثناها ان كابل انفيني لونغور انفيني. دونك واش حيصرا؟ لا ريفليكسيون تكون مينيموم. دونك بهاد لا ميثود اون مينيميز لي ريفليكسيون في لا ليني تاعي. ونفس الشيء في لو سونس انفيرس كي نبعث من هنا لهنا. دونك هذا لو رول تاع لي ريزيستونس دو ترانسميسيون. دونك يكونوا زوج، واحد في الديبي تاع ريزو واحد في لافان. شنو نسقسيك برك، ما كاينش حنايا الفينومين تاع ريفراكسيون خاطي؟ فكرتني شنو ريفراكسيون؟ ريفراكسيون شغل كي راهي ترانسميتا من الاول التالي شغل تتبع واحد الشوما، شغل تبقى تمشي مع لي زيكستريميتي تاع الكاب الفوق. بون هذه شتا فيبر اوبتيك. فليب ما باينش اسكو تزيستي هنا ولا لا. فيبر اوبتيك كان عندك الكور ولا لاغان. اي والله هذاك الفيسو اوبتيك بقى يزيكزاغي. اي والله هكذاك. دونك لا ريفليكسيون توتال انتر.
بون هنا في لي كابل الكتريك جو با كاين زيكزاك هذا كاش على حد علمي ما كاش جي ما كيقول لك كاش حيصه ماشي لوميير هذه دونك هاد لا ميثود دو ترانسميسيون سموها ريفليكسيون توتال انتر ونعاود نرسم تكون الفيسو تاعك يكون في الكور كي صرا شونجمون دو ميليو من الكور لاكان يعاود يتريفليشا توتال بون كاين دي كونديسيون بيان سور دونك هذا سان فيسو اوبتيك يفواياجي في وسط الزجاج الكور في الحقيقه هو زجاج مي في النهايه عندي كابل الكتريك دونك كيفاش حتصرا هاد الفينومين دونك جو بونس با والله اعلم حنا ما تهمناش على كل حال حنا يهمنا باللي عندنا اون ترانسميسيون كي نلحق شونجمون دو ميليو صرا اون ريفليكسيون دونك بور مينيميزي هاد لي ريفليكسيون نديرو دي ريسون دو تيرمينيزون لي لا فالور تاعهم اكزاكتومون كيما لامبيدونس كاركتيرستيك تاع الكاب بور سيمولي لو نومبر انفيني دو صح دونك نكملو دونك هذا شرحناهم دونك هنا شارج unitaire d'un bus RS485 دونك هذا شرحناها قبل قلنا plus il y a de nœuds dans le réseau le courant fourni par le driver augmente دونك كيما قلنا من قبل الريزو تاعنا نتخيلوه كوم ان سيركوي الكتريك وين لو درايفر تاعي ولا الترانسميتر هو السورس تاع السينيال ولا السورس دينيرجي والاخرين لي ريسيبتور اللي حيستقبلوا نعتبرهم نشوفوا كوم دي شارج دونك كل ما يزيدوا هاد لي شارج كل ما الدرايفر تاعو راح يكون الدرايفر تاعنا راح يكون عليه باش يفورني بلوس دو كورون دونك بلوس il y a des nœuds plus le courant fourni par le driver augmente donc deuxième point يقول لك le standard RS485 spécifie le terme unit load ou la charge unitaire qui représente une impédance d'entrée de 12 kΩ pour chaque récepteur. Selon le standard, le driver doit être piloté 32 charges unitaires. Donc 32 charges unitaires ou la 32 impédance à 12 kΩ en parallèle. وهذا واش يقدر الدرايفر تاعي في لا نورم RS485 واش يقدر يفورني ولا واش يقدر يمد كورون دونك ما تقدرش دير له 40 تقدر دير له 50 دونك 32 لا ليميت كل واحد فيهم عنده اون ريزيستانس دونطري تاع 12 كيلو ان مفهوم هاد البوان دالو فهمت ماشي مفهوم صح بون نعاود نرسمو دونك هذا الدرايفر تاعي دونك اللي هو ترانسميتر دونك عنده تران بينار و نانتيغريوه في الريزو تاعنا هنا عندي ان ريسيبتور donc عندي un nombre de récepteurs دونك واش قلنا على باز هذا الريزو تاعي الي ايكيفالون ا سيركوي الكتريك وين عندي اون سورس دو طونسيون هي الدرايفر تاعي يابليكي اون سيرتان طونسيون ديفيرونسيال
دونك هنا الA وهنا الB وهنايا لي درايفر تاعو باردون لي ريسيبتور تاعو. دونك هنايا وهنا نسموهم هذا R1 R2 jusqu'à R1 dernier. Donc premier récepteur, deuxième récepteur jusqu'à le dernier récepteur. Donc هذا c'est un schéma électrique équivalent. واش رايكم هذا السيركوي ايكيفالون صحيح ولا لا؟ هاد لا ريبريزونطاسيون صحيحه ولا لا؟ واش رايكم؟ اسكو ناقصه حاجه نزيدو حاجه؟ عطوني رايكم. اسكو هاد الشيما ايكيفالون فاليد ولا لا؟ بيان سور فاليد. دونك عندي اون سورس دو سينيال دو طونسيون ديفيرونسيال والاخرين دي ريسيبتور يستقبلوها. دونك هاد السورس دو سينيال تاعي راح تمد ان كورون. دونك ان كورون توتال هنا نسموه اي توتال. دونك حيجي هنا ان كورون اي 1 هنا كورون اي 2 هنا كورون اي 1. دونك اسكو هذا لا سورس تاعي ولا هذا الدرايفر تاعي راح نخليه ولا نتوقع منه يعطيني اي فالور دو كورون ولا اسكو يبو فورنير ان كورون انفيني؟ ما يقدرش عنده كورون ليميت. دونك حتكون كاينه ليميت. دونك هادو هما ديجا سيدي درايفر سي با دي جينيراتور دو سينيال. دونك ملي حنتوقع منه يعطينا كورون تاع 1 امبير ولا 0.5 امبير. دونك الكورون راح يكون ليميتي. الكورون هذا ليميتي راح يتوزع على كاع دي شارج. الكورون توتال هذايا شحال لا فالور تاعو؟ لا طونسيون ديفيرونسيال ابليكي بار ترانسميت ولا درايفر على ليكيفالون زائد ليكيفالون. وزاد ليكيفالون هي زاد 1 اون باراليل مع زاد 2 اون باراليل مع زاد 1. دونك لا نورم واش تقول لك نقدر ندير لك ولا الدرايفر تاعي لازم يقدر يسيبورتي دي زامبيدونس ولا دي ريسيبتور لي درايفر لي ريسيبتور لي زامبيدونس تاع واحد دونطري ايكالا 12 كيلو اوم شاكون. دونك chaque impédance 12 kilo ohm jusqu'à 32. Donc jusqu'à 32 impédances, 32 récepteurs. Donc هاد لي 32 récepteurs كل وحده فيهم لامبيدونس دونطري تاعها 12 كيلو اوم يعطوني une impédance équivalente. Donc هذه هي اللي تعطيني ولا بها je peux déterminer le courant limite تاع لو درايفر تاعي. فهم؟ طيب دونك هذه هي لا نورم. تقول لك لو درايفر تاعي بو بيلوتي اذا حبيتو ولا اليمونتي 32 ريسيبتور او ماكسيموم. لامبيدونس دونطري de chaque récepteur هي 12 كيلو. جو بونس شرحناها. دونك تروازيام بوان هنا واش عندي سارتان بون هذه ليكسيبسيون. دونك قلت لكم au maximum عندي 32 charges unitaires ولا 32 récepteurs في الريزو تاعي. مثلا un driver plus 32 récepteurs ولا 1 mètre avec 32 esclaves مثلا. mais les fabricants تاع لي ترانسيفر RS 485 بون ماشي كاع يريسبكتيو هاد النورم. واش داروا؟ نقصوا لا شارج يونيتير ولا نقصوا ولا بدلوا لامبيدونس دونطري تاع شاك ريسيبتور pour augmenter le nombre maximum de nœuds. Donc واش داروا une charge unitaire réduite. Donc UL sur 8. Donc ils peuvent donc théoriquement piloter jusqu'à 256 nœuds. Donc إذا كانت لامبيدونس تاعي دونطري تاع شاك ريسيبتور او ليو باش تكون 12 كيلو اوم نرجعها 12 كيلو اوم فوا 8 هي
96 كيلو. دونك في هذه الحالة باش نلحق زاد ايكيفالونت اللي كانت ا لوريجين نلحق لها شحال لازم لي باش نلحق لها؟ شحال لازم من الريسبتور باش نلحق لها؟ دونك في البداية قلت لكم كان عندي زاد ايكيفالونت زاد اون باراليل زاد 2 لازم هذيك لا طونسيون ديفيرونسيال نقسموها sur 8. دوك نشوف. دونك هنايا 12 كيلو اوم شاكل هكذا. دونك انا اذا رجعتهم شاك ريسبتور لامبيدونس دونطري تاعو اوتور دو 96 كيلو اوم. دونك اذا حبيت نكاردي لا ميم زاد ايكيفالون دونك في هذه الحالة شحال نقدر ندير لامبيدونس؟ نقدر نروح حتى 256. دونك 12 كيلو اوم نقدرني 32 ريسبتور 96 كيلو اوم نقدرني 256 ريسبتور. دونك واش داو لي فابريكون بدلوا هاد البوان في لا نورم باش الريزو تاعهم يقدروا يكبروا. دونك باش يقول لك لو ترانسيفر تاعي ولا اللاين درايفر تاعي نقدر ندير به دي ريزو دو جوسكا 256 نو ولا بوان دو كومونيكاسيون. اسكو راح يقدنا هذا ياك شغل اسمه الكوروني عندنا اسكو يكفينا باش بصح هذيك كيفالونت تقعد لا ميم قلت لك تقعد نفسها ما تبدلش. فهمت جاوبتك. كورون توتال تاعي كورون توتال تاعي واش تدخل في لا فورمول تاعو تدخل زاد ايكيفالون تاع الريزو زاد ايكيفالون تقعد نفسها. واش بدلت؟ بدلت لامبيدونس انديفيدوال تاع شاك ريسيبتور وزدت لو نومبر تاعهم. كي نقول 12 كيلو اوم كي نقول لك مع اون باراليل مع 12 كيلو اوم شحال يعطوني هذوما؟ يعطوني 16 يعطوني 6 كيلو هكذا. كي نقول 86 كيلو اوم باردون 96 اون باراليل مع 96 كيلو اوم يعطوني 48 هادو زوج برك. دونك هادو لي 32 كي ندير 32 بهاد لي 12 نلحق اون سيرتان امبيدونس ايكيفالون. هاد الامبيدونس ايكيفالون باش نلحق لها لازم لي بلوس دو ريسيبتور. سي بون. دونك سي بور سا درنا 256. والله شارج تقعد لا ميم معناتها الكورون اللي يمدو درايفر قعد لهم. شوفوا لو ديرني بوان اللي هو الميز على تير الايزولاسيون. دونك نحاول نشوفوا هاد شوفوا هاد واش هما. دونك هنا عندي 3 كا عندي لو كا ا بي و سي. دونك عندي 3 كا الأ البي و سي. دونك في شاك كا عندي كونيكسيون سامبليفي اونتر دو نو. دونك un nœud 1 un nœud 2 l'installation 1 l'installation 2 une seule connexion ما بيناتهم. دونك قلنا باللي لا ترانسميسيون الي ديفيرونسيال.
ولا قلنا ثاني باللي الريزو تاعي نقدر نمثلو ولا الي ايكيفالون ان سيركوي الكتريك. داكور. دونك هاد السيركوي الكتريك تاعي لازم تكون عنده اون ماس كومون مثلا ميم تاع. هنا واش حيكون عندي؟ نفترضوا لي نو 1 و 2 راهم جايين في دو زوندروا الواني، تمام، جايين في نفس المكان. قال عندي راني في اوزين، لو بروميي نو راهو جاي ان بوان دوني لان اندروا دوني. لو دوزيام نو مثال قال جاي بعيد عليه هذاك 300 متر. دونك لو بروميي نو ولا لا بروميير ستاسيون ولا لا بروميير انترفاس دو كومونيكاسيون راهي مبرونشي لاتير تاع الانستالاسيون الكتريك تاعي ابارتير دون كونيكسيون نسموها 2. و لوطر بوان دو كومونيكاسيون تاعي كونيكتي لاتير تاعي ولا الانستالاسيون الكتريك ا اون بريز الكتريك ولا ان بوان دو كومونيكاسيون نسموه 3. دونك اون ديفيرونت بريز الكتريك. دونك في هذه الحاله السؤال ليكم، هل النيفو تاع لاتير تاع البوان 1 تاع البوان 2 راح يكون نفسه؟ بدل السؤال، اسكو نحتاجهم يكونوا نفسهم؟ زين نوضح. دونك نفترضوا اذا الدرايفر تاعي دونك بعث اون طونسيون ديفيرونسيال، قال هنايا بعث نقولوا بعث 1.5 فولت في الأ، في البي بعث موان 1.5 فولت. دونك هذه 1.5 فولت سي بارابور ا كوا؟ كيقول 1.5 فولت بارابور اون ريفيرونس. صح. اذا كان الدرايفر تاعي هذايا كونيكتي لاتير، البوان دو كونيكسيون تاع هذايا تاعو نعتبرو اكزاكتومون 0 فولت. داكور صح. نتخيلوا هذا الريسيبتور اللي حيستقبل دونك هنا الأ هنا البي. دونك هذه لانت دونك هذه لانترفاس دو كومونيكاسيون ولا لا كارت الكترونيك تاعي ولا لانترفاس دو كومونيكاسيون راهي ريليي مع لاتير. وهنا في الديسان تاعنا سميناها كونيكسيون 2 راهي ريليي مع لاتير اون بريز ولا اون كونيكسيون تاع اون اوتر بريز. افترضوا مثلا هاد لا كونيكسيون ما راهيش اكزاكتومون 0 فولت، قال راهي 5 فولت. في رايكم اسكو الانتربريتاسيون تاع السينيال تكون لا ميم؟ تكونش المام باينه. دونك هذه كانت عندي 1.5 فولت بارابور 0 فولت. دونك في رايكم نتوما السيستم تاعي واش راح يشوف؟ والله تاعو راهي في 5 فولت، راح يجي هنايا 1.5 فولت هنا موان 1.5. اون ديري اذا اعتبرنا هذا الزيرو دونك راح ندير موان 5 هنايا. دونك هذه تولي موان 3.5 هذه تولي موان 6.5 فولت. من 3.5 موان 4.5 دونك 1.5 تقص لها 5 4.5 ماشي غلط.
3 هذه سي سي دو. دونك كيما راك تشوفوا قلنا في الديبي بلي لا نور تاع ال RS 485 النيفو د سينيال يتبدل اونتر موان 7 فولت اي 12 فولت. دونك شوفوا هنا راني قريب نخرج على لا نور. دونك تخيلوا كان جات هنايا اولي باش 5 فولت كانت 7 فولت. دونك واش غتولي 8 يدير خرجت على لا نور. صح. وشنو السبه؟ نعاود ريفيرونس هذيك تاعهم ماشي كيف كيف. دونك ما باليش كاين واحد فيكم عنده خبره مع في الكتريسيتي باتيمون. لا بون كاين دي فيديو في اليوتيوب اذا حبوا شوفوهم بعدا كيفاش يديروا لاتير تاع نيمو. دونك عندكم باتيمون كيفاش يديروا لاتير تاعو، يحفروا له في الارض، يديروا واحد لاتيج ميتاليك، يدير ثاني واحد برودوي شيميك، ومن بعد كاع الالكتريسيتي ديك تاع الباتيمون كاع لي تاع كاع لي زابارتمون كاع واش عندك في الباتيمون كاع راح يكونوا كونيكتي لهذيك لاتير. مي انت هذيك لاتير تاعك راح تكون افترضوا نقولوا هذا ليموبل تاعك ولا كونيكسيون تاع لاتير تاعك راهي هنا. نقولوا اكزاكتومون هذا هو زيرو. نقولوا هذا البريمي ايطاج، هذا نقولوا ليطاج نقولوا 4. نقولوا عندك كبير. دونك هذا ليموبل تاعك. دونك هنا عندي الان وهنا عندي نوتخ ايطاج. الان هنا داني ايطاج مثلا 4. دونك اذا عندك مثلا هنا درايفر تاعك ولا الانترفاس دو كومونيكاسيون تاعك ولا لا كارت الكترونيك تاعك تكومونيكي بها، وحده جايه في بريمي ايطاج ولوطخ جايه في كاتريام ايطاج. بيان سور كاين ان شومان دو كابل سويف تربط ما بيناتهم. دونك هذا بريمينو تاعي. دونك هذه لاكارت الكترونيك تاعو. لو دوزيام منو تاعي لاكارت الكترونيك تاعو. دونك هاد لاكارت لاليمونطاسيون تاعها ريلي فلاتر هنايا، وهذه لا ميم شوز. دونك قلت لكم زيرو فولت تاعي راهو هنا جاي هنا اكزاكتومون. اذا كان هنا زيرو فولت هنا شحال حيكون؟ اسكو نقدر نقول هنا عندي اكزاكتومون زيرو فولت؟ وين هنا ماشي زعما بارطاجي هنا راك تشوفوا؟ صح. نقدر نقول بلي هنا ثاني عندي زيرو فولت. نقدر نقول اكزاكتومون زيرو فولت. دونك هاد لي تاعي يجوا منهم دي كورون ولا ما يجوش؟ يجوا فيهم دي كورون؟ لا يجوا فيهم دي كورون. دونك حتكون شي دو طونسيون في لي كابل.
حتكون. دونك اذا كان هنا زيرو مستحيل يكون زيرو. مم. نقولوا مثلا هنايا 1 هذا بعيد، كل ما لونغور تاع الكابل تزيد كل ما لا شد طونسيون تزيد. دونك شحال حيكون هنايا؟ من هنا الكرسور مش تبان. هما عندي دو زيتاج باك، دونك نهضر هنا. دونك نفترضوا هنا حيكون لاتير تاعي تكون 5. دونك واش حبيت نقول لك؟ لا واش حبيت نقول لكم؟ الريزو تاعي اللي فيه هاد لو نو وهاد لو نو راه كونيكتي في لو ميم ريزو، مي لي تيغ تاعهم ما راهمش في الميم بوتونسيال. دونك لانتربريتاسيون تاع لي سينيو راح تكون ديفيرونت كيما شرحت لكم هكا. دونك اذا بعث هذا مثلا لو روج هذايا قال في الار، قال مثلا بعث 4.5 فولت، في البي بعث موا 4.5 فولت، نقول له 5.5. Donc 5,5 et moins 5,5 c'est par rapport à quoi? Par rapport à 1 volt. Mais par rapport à 0 في الحقيقة هي 6,5 و moins 6,5. par rapport à 5 فولت واش راح يشوفهم؟ زيد بلس 5، هذه راح يشوفها 10,5 فولت وهذه راح يشوفها moins 10,5 فولت. علاش؟ لأن لا ريفيرونس تاعو جاية 5 فولت. منقدروش نكونيكتيوهم كاع في ريفيرونس واحد حنا. صح. بون هناني قلبتها، دونك نورمالمون العكس. دونك هنايا دونك الأولى قلنا هنايا بلس 5,5 هنايا موان 5,5. دونك بارابول 1 فولت ديرلهم موان 4، دونك هذه تولي موان 9,5 فولت وهذه تولي 9,5 فولت. دونك راني خرجت على نور اللي هي تقول 7 موان 7. دونك هذا باش نشرح لكم باك لا بروبليماتيك مفهومه. دونك السبه ولا لوريجين هي انه شاك كارت الكترونيك ولا شاك بوين دو كومونيكاسيون عنده سا بروبر بوين ولا سا بروبر برونشمون على تير ولا سون بروبر برونشمون على تير. دونك واش يديروا؟ واش يتكريا بروبليم يتكريا اسمه جي بي دي لو جراوند بوتنشال ديفرنس. دونك ديفيرونسيال دي بوتنسيال دو لا تير. الحل الاولاني واش يديروا؟ زيادة على لي فيل دو كومونيكاسيون A et B يزيدو تروازيام فيل يكونيكتيو به لي تير كيما كتشوفو هنا. دونك هنا كنا في الأ، هنا رانا في البي. واش دارو؟ يكون سيركويتيو لي تير تاعهم ولا دو بوين دو كومونيكاسيون، لي دو بوين لي دو كونيكسيون على تير تاعهم. بون سي فري هما راح يتلاقاو في لا تير تاع الانستالاسيون، مي كوم لا تير تاع الانستالاسيون هادي قلنا كاين ديستونس كبيره ما بيناتهم. قال هنا من لهنا كاين 100 متر ومن لهنا كاين 500 متر، مي لا كونيكسيون ديريكت ما بيناتهم تكون مثلا ما فوق 50 متر. دونك يديرو كونيكسيون، يديرو دوزيام كونيكسيون ديريكت هنا. دونك يديرو هاد لا كونيكسيون الهدف هو انه ينقصوا لا ديفيرونس دو بوتونسيال ما بين لي دو. دونك كريا ان كور سيركوي. مي كي يديرو هكذا واش حيصرى؟ يصرى فينومين يقولوا له هاي لوب كيرن. دونك حيولوا دي بوكل دو كور. دونك كرينا ان سيركوي فيرمي. دونك قلنا هذا البوان عنده ان بوتونسيال، قال مثال
2 فولت وهذا البوان عنده بوتونسيال مثال 3 فولت. دونك كاين ديفيرون دو بوتونسيال، كان هنا سيركوي ولا كاين كول سيركوي. دونك شحال يصرى؟ حيصرى فور كورون غيدور هنا، يسموهم لي كورون دو تاع. لافالور تاع الكورون هادي شحال؟ الحالة تاعنا 3 فولت موان 2 فولت على كول سيركوي تاعي هذا اللي هنا. دونك une résistance qui est قريبة من زيرو، قريب زيرو باسكو عندي ان فيلم. دونك شحال يصرى؟ ان كورون كي تري امبورطون. كورون يقعد يدور. دونك هذا الفينومين كاين في الاندستري يقولوا لهم هاي لوب كورنت ولا لي بوكل دو تاع. دونك باش يمينيميزيو هاد لي كورون يزيدو دي ريزيستونس. هنا نجو لو كا سي. دونك يزيدو دي ريزيستونس هنايا. ماشي كما تحبط لهذيك لاتير اللي تحتها كامل ماشي تبصر بها ديريكت. لا ما يبقى يدور الكورون هذا. بصح كيفاش تبصر بها؟ هذا هو سيدي كورون ماشي دي شارج الكتروستاتيك. دونك ماشي بون سي فري هنا لا كونيكسيون هي لاتير تاع الانستالاسيون، بصح هاد لي كورون تاوي هما سي دي كورون سي جي ان دي تاع لا طونسيون كونتيني تاعي. معناتها هاد لي كورون يقعدو يدورو ماشي دي شارج الكتروستاتيك اللي تابسوربو. دونك في لا نورم واش يقول لك كونيكتي دي ريزيستون تاع 100 اوم هنايا، وحده هنا وحده هنا. دونك في هاد الحاله الكورون تاعي واش يولي؟ ب 3 فولت موان 2 فولت على 200. الكورون تاعي ينقص. دونك اولي باش تكون عندك اون ريزيستونس تاع 0 اوم، زدنا هاد لي ريزيستونس لي دو ريزيستونس اونتر لي دو كونيكسيون ا لاتير. دونك زدنا لامبيدونس تاع الشومان تاع الكورون تاعنا. الكورون تاعنا ينقص. دونك لي بوكل دو تاعي يقعدو بصح شنو؟ لانتونسيتي تاع الكورون تنقص. دونك كانت عندي هاي لو كورنت ولات عندي لو كورنت. مي لا بوكل تقعد. دونك واش رايكم؟ شكون عنده اون ريمارك؟ ما يقدرش هاك الكورون نحيوه كامل. كيفاش حتنحي؟ قبل ما كانش كاين. قبل ما نغلق السيركوي تاعي ما كانش كاين البوكل دو كورون ما كانش كاين. كانت كاينه بروبليم. كانت كاينه ديفيرون دو بوتونسيال ما بين لي كونيكسيون تاع لاتير تاعنا. هكذا. نعاود قلت لكم هذه اللاتير تاع الانستالاسيون تاعي هي اللي اكزاكتومون نعتبرها زيرو. هكذا. شوفوا هادو سي دي شوا معناتها سي دي ريفيرونس. دونك انت تعتبرها 0 فولت واحد اخر يعتبرها 5 فولت. حنايا باش نكسبليك بور سامبليفي نعتبر هذا البوان هو 0. دونك هذا اللي راه بعيد عليا 100 متر مستحيل حيكون اكزاكتومون 0. دونك مثال راح يكون 1 فولت. هذا اللي بعيد 300 متر واش حيكون 1 فولت واش حيكون 0 فولت. دونك حيكون بلوس مثلا يكون 3 فولت. دونك كل ما نبعد على الكونيكسيون ولا على اللاتير تاع الانستالاسيون تاعي كوما البوان تاع لاتير تاعي ولا الكونيكسيون تاع لاتير تاعي البوتونسيال تاعها راح يتبدل صح. دونك في لو كان نورمال معناتها كي ما يكونش عندي ريزو الكتريك هاد لا ديفيرونس ما يحسبهاش باسكو علاش كل واحد دارو كل واحد ليطاج تاعو كل واحد عنده لي زيكيبمون تاعو كونيكتي في لو ميم ايطاج. مي كوم هنا عندي ان ريزو اون ابليكاسيون قال ان ريزو جيستيون باتيمون قال عندي دي كارت في لو ايطاج دي كارت دوزيام تروازيام سانكيام. دونك هنا يتكري لي هاد البروبليم. دونك شاك كارت الكترونيك لاتير تاعها عندها ان بوتونسيال. Donc chaque carte électronique elle est référencée à un autre potentiel ou à un potentiel différent. Donc واش درنا كونيكتينا زدنا troisième connexion زياده على A والبي زدنا troisième fil وين كور سيركويتينا الجي ان دي تاعي. دونك هذه الجي ان دي تاعي. دونك نعاود سي با دي شارج الكتروستاتيك
دابا سي دي كورون. دونك هادي جي ان دي تاوعي تاع الدرايفر تاعي ولا تاع كاع لا كارت الكترونيك تاعي، درت لهم كور سيركوي. الهدف تاع الكور سيركوي هو باش تكون طونسيون ولا ديفيرون دو طونسيون نول. مي واش كرييت دي بوكل دو كورون، بيسك علاش لي تير تاعي راهم ديجا كونيكتي هنايا، زدت لهم انا كونيكسيون في الوسط، دونك كملت اون بوكل يقعدوا لي كورون يدوروا. دونك هاد لي كورون راح يديروا لي بروي، راح يكريو لي دي بروبليم في لا كومونيكاسيون. دونك باش نمينيميزيو البروبليم ما نحيوهاش كاع، ما نقدرش نعاود نرجع لو كا قديم، دونك سي بلو غراف وين لي تير تاعي وين لي زانترفاس كومونيكاسيون تاعي ما يكونوش ريفيرونسي او ميم بوتونسيال. زدنا دي ريزيستونس هنا، علاش؟ باش نقصوا لا فالور تاع بوكل دو كورون ولا الكورون دو. صح. هنا لي ريزيستونس هادو علاش وكنديروا دي ريزيستونس كبار بزاف، يعني بريس راح ينحيو هذاك الكورون زياده. السؤال تاعك مليح. دونك كل ما تزيد لا ريزيستونس كل ما الكورون تاعك ينقص. دونك لا ريفيرونس سبيسيفي 100 اوم. دونك علاش اكزاكتومون 100 اوم الله اعلم علميا. واش راه الضرر لو كان يديروا 200 ولا 1 كيلو. شوف مانيش شايف اكزاكتومون. دونك كيما تشوف انا شاني كاتب، انا كاتب 100 بون ماشي كاتب صحيح الديسان هذايا بون جبت واحد دوكيمون تكنيك. دونك 100 هنايا كاين هاد السامبل شي با هنا اوميغا ولا. دونك هادي كونفيرم. دونك اسكو لازم اكزاكتومون لا نورم تقول لك لازم 100 ولا جوست ان اكزامبل برك، ولا وراو لو ريسك ولا وراو البروبليم لو كان ندير اون غون ريزيستونس 1 كيلو 10 كيلو اوم. دونك هادي كونفيرم. دونك هذاك هو الوقت نحبسو هنايا. دونك يكون عندنا سيون دو ديلي ان شاء الله على 11 هكذا.